السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاشين ديفي تكنولوجي. في هاد الفيديو غادي نشوفوا لي بوطون دو ميساجور اون مود ديكونيكتي. فغادي نخدموا على لا جيستيون دي برودوي. الا مشينا نشوفوا لا تابل برودوي كتكون من ريفيرونس ديفيناسيون لا كونتيتي اي لاي دي دو كاتيجوري اللي هو كلي اترونجير ديال لا تابل كاتيجوري. فعندي في لا تابل برودوي سول انجسترومون. الا رجعت لا تابل كاتيجوري كذلك حتى هي عندها ان اي دي اي ان نون وعامره بكلكو انجسترومون. C'est bien. Alors, غادي نرجع notre application. عندنا le bouton vider, c'est juste pour vider les champs icon, vider les textbox اللي عندي. Et le bouton quitter, c'est pour quitter notre application. فبالنسبة لهاد du bouton vider et quitter, déjà قديت le code ديالهم, c'est pas la peine باش نعاود نشرحو, parce que souvent كنديرو في كاع les vidéos. Et on a en plus la classe Adduo اللي دايره فيها واحد لا ديكلاراسيون ديال كاع لي اوبجي اس كيو ال اللي غادي نحتاج، كذلك لا ميثود connecter et déconnecter pour ouvrir et fermer la connexion. Et à chaque fois كنحتاج شي اوبجي ولا كنحتاج لا ميثود connecter et déconnecter تندير لهم juste un appel. C'est bien. Alors اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نديكلاري واحد لا بروسيدور باش نشارجي داتا غريديو ديالي بلي انفورماسيون اللي عندي في لا تابل برودوي و ابري غادي ندير لهم ان ابل في ليفينمون لود. Alors je vais commencer par un petit commentaire, remplissage de grid view. Donc باش يبقاو لي انفورماسيون ديالي كلير، لو كود ديالي واضح. Public void نسميه par exemple remplir grid. Puisque خدامه في le mode de connecter غادي نحتاج un data adapter. Alors new SQL data adapter غادي ندير فيه la requête select étoile from produit puisque كندير la gestion des produits donc غادي نجيب كاع les informations اللي عندي. d.dataadapter.fill de d.ds alors هنايا tout simplement créer واحد la table produit في الداتا سيت ديالي. Après, charger chaque les informations et indique data adapter. Bien sûr, les informations et indique data adapter et pour vous le résultat de la requête AJ. Ensuite, data view.data source de d.ds.tables de produit. Alors, après, je dis que la table produit affecté ça comme source de données, le data grid view. Ça marche. Alors كيبقى لي un petit code هو انني تنتست على هاد لا تابل برودوي واش فيد ولا لا. alors الا كانت عامره بدي انغيسترمون تنسبريميهم ماشي تنسبريم غير تندير لهم واحد كلير يعني تنفيديها وابري تنعاود نشارجيها دو نوفو tout simplement باش ما نلقاش un problème par la suite. alors avec un différent de liste c'est-à-dire عامره بدي انغيسترمون تندير clear. c'est bien. Donc هذا هو le code باش نشارجي data grid view ديالي. ça marche. donc هادي غادي نعيط عليها في l'événement load. alors قبل ما نعيط عليها غادي نعاود نديكلاري une procédure باش نشارجي le combo box. الا لاحظتونا في لو كومبو بوكس درت لو نون د كاتيجوري ما درتش لايدي تو سامبلومون باش لي انفورماسيون يبقاو كلار. يعني كونسيرنون هاد الكومبو هذا كنت درت واحد لا فيديو خاص به. الوغ سي فولي تقدروا ترجعوا على فيديو بريسيدونت وغادي تلقاو. دونك انا غادي غير نوضح لكم هنايا ليدي وصافي. الوغ la même chose غادي ندير un petit commentaire remplissage de combo box. alors public void نسميها remplir combo. voilà. alors d.dataadapter est égal new SQL data adapter select étoile from catégorie. تنجيب كاع les informations اللي عندي في la table catégorie. ensuite d.dataadapter.fill de d.ds.4. alors تنكري واحد la table 4 de type data table في الداتا سيت ديالي وتنشارجيها بلي انفورماسيون اللي عندي في الداتا ادابتر اللي غادي يكون اوسي هو الريزولتا ديال هاد لا روكيت هادي. ensuite combo box 1.data source est égal d.ds.tables de 4. après تنافيكتيها كوم سورس دو دوني الكومبو بوكس ديالي تيبقى هنا نحدد ليه display member et الفاليو member.
value member. C'est bien. Alors بالنسبة display member كنعني بها هي la valeur اللي غتافيشي ليا في الكومبو بوكس au niveau interface غادي تكون هي nom de catégorie. Par contre le value member اي la valeur اللي غتاجوتها في la base de données ديالي غتكون هي l'id de catégorie. C'est pour cela هاد le nom de catégorie هنايا غير provisoire باش هذاك l'utilisateur فاش يكون تيقرا في لي كاتيجوري ديال لي برودوي يفهم اش من كاتيجوري. حيت الا حطيت ليه لايتي ما غاديش يفهم، غيكون سو فورمات كود. باغ كونطخ فاش نحط ليه لو نون تيكون عارف شنو تيدير. سي بيان. الوغ هنا combo box 1.items.clear دونك تنخوي كاع دوك لي فالور ديال combo box. ابري تنعاود نشارجي دو نوفو. مانتونون غادي نمشي نعيط على لي دو بروسيدور في لود. الوغ عندنا remplir combo et ensuite remplir grid. C'est bien. Je vais enregistrer et exécuter. Voilà, كيف كتشوفوا عندنا data grid view chargé بلي informations ديال la table produit et le combo box chargé بلي nom ديال les catégories. Donc حد هنا le code ça marche très bien. Maintenant غادي نمشي نشوف le code ديال bouton ajouter. Alors بالنسبه في لاجور خاص لي انفورماسيون كاملين يكونوا داخلين، يعني خاص نفيريفي اول حاجه على لي تكست بوكس ما خصهمش يكونوا فيد. alors if الا كان textref.text vide ou bien textdef.text vide ou bien textquantité.text vide. في هذا الكا تنافيشي واحد لو ميساج box.show نقول ليه merci de remplir les champs. C'est bien. On va dire return باش نوقف le programme ديالي. Sinon تندير l'opération ديال l'ajout. Alors d de ligne est égal d.des.tables اللي هي produit dot new row. Alors هنا شنو كنمشي كندير تنكري واحد لا نوفيل لين في لا تابل برودوي اللي عندي في الداتا سيت ديالي. بيان سور هذيك لا نوفيل لين غتكون دو تيب داتا رو. بالنسبه لهاد الفاريابل هادي لين راني ديكلاريتها في لا كلاس اديو ها هي كيف كتشوفوا دو تيب داتا رو. و ابري تنعمرها بلي زونغيسترمون اي هما بدوك لي فالور اللي عندي في التكست بوكس. ça marche. alors d de ligne de 0 غتاخذ لا فالور ديال تكست ref texte. ensuite d de ligne de 1 textdef texte. ensuite d de ligne de 2 est égal texte quantité.text et enfin d de ligne de 3 est égal combo box 1.selected value. بالنسبه للكومبو بوكس ما درتش سيلكتد ايتم، حيت الا درت سيلكتد ايتم غادي ياخذ ليا لا فالور اللي عندي في الكومبو اللي هي لو نون د كاتيجوري. باغ كونطخ انا في لا تابل برودوي راه عندي لايدي وما عنديش لو نون. دونك سي بور سولا تنقول لي سيلكتد فاليو، يعني يجيب ليا الفاليو ديالو ماشي داك الايتم اللي مبين عندي في الكومبو. سي بيان. الوغ قبل ما ناجوتي هاد لا لين في لا تابل ديال لي برودوي خاصني ندير واحد الفيريفيكاسيون تنشوف واش هاد لا لين اللي غادي ناجوتي واش كاينه ديجا عندي في لا تابل ولا لا. دونك سي بور سولا ندير واحد لا بوكل for int يمشي de 0 et inférieur de d.des.tables ديال la table produit. voilà. dot rows dot count. voilà. et place. après tu vérifies la clé primaire if textref .text يعني إلا كانت لا référence de produit اللي دخلت déjà عندي في la table produit row de i voilà de 0 dot to string. donc في هذا le cas تنافيشي un message d'erreur. غادي نقول par exemple message box.show نقول له produit existe déjà وغادي نخرج من لو بروغرام return. sinon يعني الا ما كانش تندير لوبيراسيون ديال لاجو، يعني تناجوتي في لا تابل ديالي en utilisant rows.add de d.line. يعني هاد لا لين هذا اللي كرييت tout à l'heure تنشدو تناجوتيه في لا تابل برودوي. كيبقى لي غير افيشي ان ميساج دو كونفيرماسيون. voilà. نقول ليه par exemple produit ajouté avec succès. et enfin تندير واحد لا ميساجور للداتا grid view ديالي point data source est égal
contre on reçoit ماشي égal عندنا affectation c'est bien donc هذا هو le code ديال لاجو ديالي alors غادي نعاود vite fait donc اول حاجه تيستينا على لي تكست بوكس واش عامرين ولا لا او كان واحد فيهم فيد تنقول ليه merci de remplir les champs c'est bien ensuite تمشي لا تابل ديال لي برودوي اللي عندي في داتا سيت وتنكري فيها واحد لا نوفيل لين دو تيب داتا راو تنعمرها تو سامبلومون بلي فالور اللي عندي في لي تكست بوكس قبل ما ناجوتي في لا تابل ديال لي برودوي هذيك لا لين تنفيريفي واش لا لين ديجا كاينه ولا ما كايناش دونك سي بور سلا تندير بوكل على لا تابل برودوي اللي عندي في داتا سيت وتنفيريفي بار لا كلي بريمير اللي هي لا ريفيرونس وكا داك الريفيرونس اللي دخلت انا ديجا كاين سي با لا بين تنقول ليه لا برودوي اكزيست ديجا سينون تناجوتي لا لين ديالي في لا تابل برودوي تندير ان ميساج دو كونفيرماسيون واش نعاود ندير لا ميس ا جور لا تابل الداتا جريد فيو ديالي سي بيان alors بالنسبه لو كود في البوطون سوبريمي غادي يكون presque la même chose alors اول حاجه تندير بوكل على لا تابل برودوي اللي عندي في داتا سيت سي بيان تنفيريفي بار لا كلي بريمير اللي هي لا ريفيرونس او كا او كانت تنافيشي ان ميساج دو كونفيرماسيون غنقول لي باغ اكزومبل برودوي سوبريمي افيك سوكسي هنا ما تنديرش ريتيرن تندير بريك تنوقف لا بوكل قبل خاصني ندير لا سوبريسيون دونك row de i point delete يعني تنسبريمي هذيك لا لين و ابري تنعاود ندير لا ميس ا جور للداتا جريد فيو ديالي سي بيان الوغ قبل غادي نفيريفيري على لا ريفيرونس textref بوان تكست الا كان فيت باسكو هنا تنسبريمي با كريتير دونك الا كان فيت غادي ندير ان ميساج ديرور وغادي ندير ريتورن باش نوقف لو بروغرام ديالي هاد ريتورن باش ما يبقاش لي ان بروبليم دو بوغ ça marche c'est bien il suffit باش نديكلاري واحد لا فاريابل بوليان اسمها باغ اكزومبل tr reçoit false بالنسبه في لو كا فاش يكون دونك فاش غنبغي ندير لا سوبريسيون tr ترد ترو وفي الحاله الا بقى false يعني ما كاينش غادي ندير ان ميساج ديرور ça marche غادي نقول ليه باغ اكزومبل produit n'existe pas voilà produit n'existe pas c'est bien donc هذا هو le code اللي غادي يكون عندي في la suppression et concernant la modification غادي يكون le même donc هنا غنقول ليه pardon voilà غادي يكون produit modifié avec succès غادي يكون n'existe pas بالنسبه لهنا ما تنديرش لا سوبريسيون تندير لا موديفيكاسيون دونك غادي يكون de 1 est égal texte def texte voilà ensuite de 2 غادي يكون هو la quantité est égal texte quantité texte et enfin بالنسبة l'id de catégorie est égal combo box 1.selected value c'est bien alors هنا شنو درنا في حالة في la modification يعني إلا لقينا bien sûr la modification تنديرها حتى هي با كريتير اللي هو لا كلي بريمير إلا كان تتافيكتوي لا موديفيكاسيون يعني تنشد هادوك لي فالور اللي عندي في لي تكست بوكس و تنحطهم في لا طابل برودوي يعني على حساب لا كولون فين كاينه ça marche alors voilà il suffit هنايا باش ندير حيت هنا خاصني ندخل حتى شنو كيقولوا ليه la quantité ou la définition donc غادي نمشيو للكود اللي عندي في البوطون اجوتي غادي ندير ليه du copier coller غادي نحطو هنايا باسكو تنفيريفي على la référence définition la quantité كامله c'est bien donc voilà هذا هو لو كود بقات ليا بوطون وحده هي البوطون انريجستري لان الا لاحظتوا في البوطون اجوتي سوبريمي اي موديفي راه هاد لي مانيبيولاسيون تيداروا غير او نيفو داتا سيت باغ كونطخ لا باز دو دوني ديالي هي كاع ما كتقاس يعني ما تيطرا فيها حتى شي حاجه سي بور سولا خاصني انريجستري فيها حتى هي ça marche alors هنا غادي نحتاج الكوموند builder donc est égal new sql commande builder d.dataadapter ensuite d.dataadapter.update de d.def produit alors tout simplement هنايا تندير la mise à jour la table ديال les produits يعني في dataset et ensuite on affiche واحد le message de confirmation نقول par exemple données
enregistrer, voilà, avec succès. Alors toujours فاش نكون خدامه في المود déconnecté خاص ضروري ندير هذا البوطون enregistrer باش كاع لي مانيبيولاسيون اللي درت يداروا ليا au niveau base de données ديالي. Alors maintenant غادي نexécuter. دونك غادي ندخل للسكرين باش نبقى نكومباري ونشوف. Alors اول حاجه في البوطون اجوتي غادي نكليكي عليها تيقول لي ميرسي دو رامبلير لي جو سي بيان. Alors غادي نسيي باش ندخل نيت البرودوي اللي عنده الريفيرونس 123 في ديستيناسيون غادي ندير باغ اكزومبل اوبو. فوالا la quantité produit غادي ندير باغ اكزومبل 20 et la catégorie غندير باغ اكزومبل تليفون. ندير اجوتي تيقول لي برودوي اكزيست ديجا دونك بالنسبه لهذه خدامه مزيان سي بيان. Maintenant غادي ندخل la référence 144 c'est bien. بالنسبه لا destination غادي ندير اوبو. la quantité غادي ندير par exemple séquence et le nom de catégorie غادي ندير téléphone. ندير ajouter قال لي produit ajouté avec succès. واش ajouter هنا؟ alors هنا ندير صحيح نمشي لا تابل ديالي في السكوير. يلا حتو هنا كاع ما تاجوت علاش لانه هنا كيف قلت لكم تاجوتي او نيفو داتا سيت. alors فاش غادي ندير انريجستري غادي نعاود نرجع نشوف فوالا دونك هنا تاجوتا مزيان. دونك بالنسبه للبوطون اجوتي جوسكا مانتونون خدامه مزيان سي بيان. غادي نمشيو نشوف دابا البوطون سوبريمي. بالنسبه لا سوبريسيون نجي ديريكتومون كليكي عليها تيقول لي ميرسي دو رامبلير لي جو سي بيان. غادي نحاول نسيبريمي واحد البرودوي ما كاينش غادي ندير 55 باغ اكزومبل قال لي برودوي نيكزيست با سي بيان. غادي نحاول دابا نسيبريمي هاد البرودوي اللي اجوتيت ا توت ا لور غادي ندير سيبريمي قال لي برودوي سيبريمي افيك سوكسي سي بيان. لا برودوي سيبريمي ديجا دونك انا غير ما قاديتش لو ميساج ديالي هنا فوالا. غنمشي دابا ندير انريجستري باش نشوف لا باز دو دوني ديالي فوالا سي بيان تمسح ليا. دونك حتى لا سوبريسيون خدامه مزيان. دابا بقات لي لا موديفيكاسيون جو في اسي باش موديفي واحد البرودوي ما كاينش مثلا اللي عنده 80 جو فار هنايا نيمبورط كوا بالنسبه للديستيناسيون جو سي با. لا كونتيتي ندير 30 بالنسبه للكاتيجوري ندير ديسك دور ندير موديفي قال لي برودوي ما كاينش سي بيان فيدي. دابا غادي ناسيي باش نموديفي هاد لو برودوي هذا اللي ديجا عندي دونك 123 غادي ندير فيه اوبو. بالنسبه لا كونتيتي ندير 30 et la catégorie نخليها téléphone. je vais faire modifier voilà produit modifié avec succès ندير enregistrer نعاود نرجع لا تابل ديالي في السكيول voilà تموديفا ليا كيف كتشوفوا. Alors c'était la fin de la vidéo كنا شفنا les boutons de mise à jour على la table produit. Alors j'espère تكونوا bien فهمتوا le code et au cas où ما فهمتوش شي حاجه merci de nous contacter. Et concernant le projet غادي تلقاوه en bas de la description. À bientôt.